السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. رجعنا لكم اليوم بفيديو جديد، فيديو فشة خلق. ومثل ما تعودنا إنه فيديوهات فش الخلق أنا بصورهم بالطول مشان نفصل بين الفيديوهات اللي أنا بعملهم بالعادة وفيديوهات فشة الخلق. فكنت قاعد عم قلب بهالفيسبوك، طلع لي بوست من البوستات عجبني كتير. هو شوي طويل، عجبني كتير، فكنت بدي شاركه على صفحتي مثل ما هو، ولكن لقيت انه اعمله فيديو احلى يعني. فالبوست هو رسالة الى بشار الاسد من لاجئ سوري. رسالة الى بشار الاسد من لاجئ سوري. فخلينا نشوف شو مكتوب بهي الرسالة ونعلق عليها كمان، لأنه أنا كمان يعني بحب ضيف لمستي على الموضوع. فكاتب: إلى بشار الأسد، أكتب لك هذه الرسالة بهذه المناسبة العظيمة وبسبب انقطاع التواصل بيننا لمدة طويلة، وكل شغف للسماع منك عن أخبارك وأحوالك. هل تنام بشكل جيد؟ ما هي أخبار الياسمين وسيدته والأولاد؟ يعني عم يسألوا عن سيدة الفازلين والأولاد. قال: كيف هي حال الرعية؟ في هذه الرسالة أود أن أطلعكم على آخر أخبارنا. نحن من عدتنا يوما ما بالجراثيم. نحن يا بشار الأسد في أحسن الأحوال. لقد انتشرت هذه الجراثيم في كل أصقاع الأرض. لقد انتهينا من تعلم اللغة وبدأنا نزرع الحب والجمال والسلام في كل أصقاع الأرض، ونعطي أجمل الصور عن بلدنا الأم سوريا. وبدأنا بالعمل والاندماج في هذه المجتمعات بعد أن صنفنا كسوريين قادمين جدد، وقد فزنا بصفة اللجوء الإيجابي من بين العديد من اللاجئين القادمين أيضا من بلدانهم الغارقة في الحروب لطلب الحماية من أوروبا. أما عني وعن أحوالي، فأنا اليوم أقوم في العمل في أحد المدارس الأوروبية، وأتعامل مع الأطفال لبنة هذه المجتمعات، وأدرك يوما بعد يوم سبب تطور هذه البلدان، ويعتريني الحزن كيف هدرت سنوات من عمري في دروس الفتوة وحفظ أسس النظام عن ظهر قلب والفاتحة العسكرية، بما أن قوة الجيش في نظامه. طبعا مو بس هدول نحن اللي حفظناهم، يعني حفظنا قائدنا إلى الأبد، وحفظنا السيرة الذاتية الأسدية بما يعرف بكتاب القومية. تعلمنا كتير شغلات ما لها طعمة بالمدرسة. كان عنا أستاذ فتوة، كنا نلبس عسكري، كنا نحيي تحية عسكرية. فهذا النظام التعليمي الفاشل اللي نحن كنا نتعلم فيه كان نظام عسكري، نظام عسكريتاري، لدرجة انه انت بكل المنهاج السوري من صف الاول للبكالوريا ما بيعطوك عن تاريخ سوريا الحديث، يعني بعهد عبد الناصر، بعهد الوحدة، بعد الوحدة، قبل الوحدة، زمن الانقلابات، ما بيعطوك. بتوصل لعند سقوط الدولة العثمانية وبيخلص التاريخ السوري هون. فجأة طب غم بيطلع عندك حافظ الأسد والحركة التصحيحية. قبل حافظ الأسد ما بتعرف شو صار، ما بتعرف شيء، يعني خلاص انت لازم يفهموك انه سوريا ما لها اي تاريخ. كان لها تاريخ قديم جدا، يعني بالابيض واسود. اما مجرد ما بلش يتلون الترتيب عنا، بس طلع بالالوان، فهون الحقبه الاسديه بلشت، حقبه حافظ الاسد بالانقلاب المشؤوم المسمى زورا بالحركه التصحيحيه. فخلينا نكمل. قال: أما عن باقي الجراثيم أبناء جلدتي فهم بأحوال رائعة أيضا. منهم أنهى دراسته في الهندسة والطب والاقتصاد والحقوق، والبعض منهم اليوم يفكرون في الانتماء لبعض الأحزاب السياسية ودخول الحياة السياسية بدون أي واسطة. تخيل، بدون أي واسطة. اليوم السوريين بكل دول العالم، أو خلينا نقول بالدول الأوروبية، عم يمارسوا الحياة السياسية ويدخلوا على الأحزاب السياسية بهي البلدان. تخيل قديش الموضوع طبيعي. تخيل انه بهي البلاد في عندك شغلات تانية غير حزب البعث،
ومو خيانة على فكرة، يعني ما الانتماء لأي حزب غير حزب البعث ما له خيانة. بتلاقي عندك الليبرالي وبتلاقي الاشتراكي واليمين واليسار وفوق وتحت واللي بدك اياه. اي حزب سياسي بتحس انه بيتوافق مع ميولك انت كشخص، فبتقدر تنتسب لأي حزب وبتقدر تمارس الحياة السياسية من دون محسوبيات ومن دون واسطة. يعني انت ما في داعي انك لحتى تتوظف بالدولة مثلا أي وظيفة، لحتى تتوظف آذن مدرسة، بواب يعني على الباب، آذن مدرسة، أستاذ مدرسة، موظف بالنفوس، موظف بشركة الاتصالات، موظف بوزارة النقل. فأنت أي وظيفة بسوريا لازم حصرا تكون بعثي، وإذا ما كنت بعثي تصير خاين. يعني أنت دائما لازم تتبنى الايديولوجية السياسية تبع النظام. يعني انت لازم تهتف بالوحدة والحرية والاشتراكية، وتهتف للعروبة وتهتف لقائد الوطن، وإلا غير هيك فانت بتصير مدسوس من جهات خارجية معادية معلم، او بتصير عميل لشي دولة لحتى تضرب الوحدة الوطنية وتهدد الاستقرار وتزعزع امن الدولة وتنال من هيبة الدولة ومن هالعلاق المصدي. يعني ونحن لا عنا لا هيبة الدولة ولا هم يحزنون. بكل بساطة أنت فيك تكون إخوان، فيك تكون شيوعي، فيك تكون بعثي، فيك تكون عروبي، فيك تكون وحدوي، فيك تكون أي أيديولوجية بالعالم ممكن إنك أنت تتبناها. فنحن مثلا على سبيل المثال وعلى زمان حافظ كان في قانون يعني مقوننه حافظ، مثل ما هذا الأجدب بشار كمان بيعمل قوانين على مرائه. كان في قانون إنه يحكم على من ينتمي لحزب الإخوان المسلمين بالإعدام. في حكم إعدام على من ينتسب لجماعة الإخوان المسلمين. الإخوان المسلمين شو هن؟ حزب سياسي بدهم يوصلوا للسلطة. هلا اتفقنا معهم ما اتفقنا هذا موضوع تاني، مشان ما يفكر حدا اني انا عم روج للإخوان، بس نحن عم نحكي كايديولوجية سياسية. كايديولوجية سياسية هو حزب ديني له ايديولوجية، له ترتيبه، بده يوصل للسلطة. نظام الأسد ما بده هذا الحزب يكون موجود بسوريا، وهذا الحزب بده يكون موجود بسوريا، فهو صراع على السلطة بس بين حزبين. طب أنا ليش لازم كون بعثي؟ ما لازم كون مثلا شيوعي، أو ما لازم كون إخوان، أو ما لازم كون ليبرالي، أو ما لازم كون أي شيء تاني. يعني لازم حصرا عروبي، حصرا بعثي، حصرا تهتف بالوحدة بين الأقطار العربية. وهو بطبيعة الحال يعني هو الحزب السياسي هو علاك مصدي. يعني هو ما في حزب حقيقة، لا في حزب ولا في اجتماعات حزبية، ما في. هو بس مجرد هيكل موجود بسوريا انه نحن عنا حزب. هو كرتون مثل اي علبة كرتون موجودة بسوريا، سواء برلمان ولا حكومة ولا الى اخره. ها عنا دولة حاكمتها اجهزة الامن، هدول اجهزة الامن هن اللي متحكمين بالبلد كلها. اما الباقي هذا كله كرتون، حتى الحزب كرتون عنا. يعني ما انه والله في ايديولوجية عن جد سياسية او في عمل سياسي ايديولوجي مثلا بحزب البعث عم يمشي بسوريا. لا، هذا الكلام كله مو موجود. فخلينا نكمل مشان ما نطول عليكم. قال: ومنهم قرر العمل في مهن لم تكن تشبهه يوما، ولكنه أبدع وأثبت نفسه بأنه جرثوم استثنائي قادر على التطور والعطاء رغم كل الظروف. الحياة هنا مختلفة تماما، فعندما نفكر نكون موجودين ومؤثرين ونحصل على حرية الرأي دون أي عنف أو خوف. فلقد مللت سؤالهم لي: ماذا تعتقد؟ حتى عندما أرتكب مخالفة يعطونني الحق في أن أعترض قبل أن أنفذ. يعني أنت لما بيجيك مخالفة، بغض النظر شو هي المخالفة، مخالفة قطار، مخالفة قانون، مشاجرة، سرقة، أي مخالفة كانت، فأنت من حقك أنك تعترض ومن حقك أنك توكل محامي. مثل مثلا وقت اللي أول ما وصلت على ألمانيا، رحت سلمت حالي للمخفر بألمانيا، فإجا الشرطي طبع لي أوراق بالعربي. تخيلوا، طبع لي أوراق بالعربي لما أنا رحت سلمت حالي للمخفر مشان أقدم طلب لجوء. فأعطوني أوراق مطبوعة بالعربي، قال لي عود اقراهم. قعدني على كرسي بالمكتب وقال لي عود اقرأهم، وأنا فعلا قرأتهم لأنه أنا بحب، يعني عندي اطلاع. فقعدت قريت كل المواد اللي مكتوبة بالورقة.
شو كاتبين بالورقة؟ كاتبين انه انت دخلت على الاراضي الالمانية بصورة غير شرعية، ولانك دخلت على الاراضي الالمانية بصورة غير شرعية فانت هلا حاليا دايس بالاراضي الالمانية، وبالقانون الالماني يحق لاي شخص دخل الاراضي الالمانية انه يتقدم بطلب لجوء، وحتى بيقدر يوكل محامي لحتى يمشوا بالمعاملة تبع اللجوء. فيعني الموضوع كتير كان غريب علي، انه قاعد بالمخفر واعطوني اوراق ووقع هون واقرا قبل ما توقع، وبدك توكل محامي. قلت له لا، بدك تتقدم بطلب لجوء لانه نحن ما فينا انه نمرقك على دولة تانية، بدنا نرجعك على الدولة اللي انت فتت منها على المانيا، او بتتقدم عنا بطلب لجوء. فقلت لهم بدي اتقدم عنكم، طبعوا لي الاوراق وطبعوا لي كل شيء، ووقع وساوي وقيم وحط الى اخره. هذا الكلام مو موجود عنا. نحن عنا بيشحطوك شحط على الفرع، بيشحطوك شحط على المخفر، بتروح بدك ترشي فلان وعلتان وما بعرف مين، وانت مواطن. يعني لهون انا غريب وداخل على الاراضي الالمانيه بصوره غير شرعيه، ومع ذلك شوفوا شلون عاملوني. كانت اول صدمه بتلقاها بالمانيا، فعلا كانت صدمه. يعني انه شو هالرقي هاد. يعني انا وقت اللي فتت قلت لحالي خلص اكلت، اول شيء حطوني على بساط الريح، اكلت لي دولابين 3، بعدين لحشوني بشي زنزانه لحتى يتذكروا يطالعوني مشان يحققوا معي ليش فت على المانيا بطريقه غير شرعيه. يعني كان الموضوع اول صدمه كنت بتعرض لها بالمانيا. فخلينا نكمل. حتى عندما ارتكب مخالفه يعطونني الحق في ان اعترض قبل ان انفذ. طبعا عندنا ترتيب عنا بسوريا نفذ ثم اعترض. هذا بالجيش دائما بيقول لك نفذ ثم اعترض. بيقول لك مثلا انه روح وقف على الجبهه انت، موت، لازم تموت انت بعدين تعترض. فنحن يعني هو الواحد بطبيعه الحال، انا كثير تعرضت لها هي الشغله بالجيش. مثلا كون مظلوم، مثلا يجي الضابط اللي يروح لي على السفر، لك اخي ليش احلق على السفر؟ والله مظلوم. خليني اشرح لك بس القصه. اللي نفذ ثم اعترض، طب اذا نفذت شو عاد له فائده الاعتراض؟ ما انا بدي اعترض كرمال وقف التنفيذ. يعني انا سبب اعتراضي لحتى وقف تنفيذ الامر. فانا اذا نفذت الامر شو عاد له طعم الاعتراض؟ هي عم نحكي نحن مثلا على عقوبه احلاقه صفر، او مثلا يبعثني على السجن، ضابط يبعثني على السجن، روح على السجن. طب دقيقة شوي، خليني اشرح لك بس شو صاير، خليني اشرح لك شو القصة. يعني انا مظلوم فيها هي الشغلة، لا نفذ ثم اعترض. طب اذا فت على السجن شو عاد له طعم الاعتراض؟ يعني منظومة غبية. ما بعرف كيف كنا عايشين بهالمزبلة هي اللي لساتها مزبلة وصارت ازبل يعني مما كنا عايشين فيه. فخلينا نكمل. قال هنا كل شيء مختلف. هذه الشعوب لا تفهم لغة المقاومة أو الصمود أو التصدي. فعندما انتشر وباء كورونا سارعت الدول بإغلاق كل شيء وتعويض كل المتضررين اقتصاديا. لا، بل أرسلت لكل بيت ظرف يحتوي على كمامات للوقاية، وذلك فقط لتحمي شعوبها من هذا الوباء. ولكنني أبرر لهم ذلك، فهم دول رأسمالية جدا ولا يستطيعون التصدي حتى لمرض. أنا حقا لا أفهمهم أحيانا. وعندما لا أرى صور للرئيس في الأماكن العامة أو الحكومية أو على السيارات المدنية أو العسكرية أردد شعار البعث في سري. فهو هذا الزلمة اللي كاتب هذا البوست عقله ما عاد استوعب الموضوع. يعني ما عاد استوعب أنه عم يفوت على دائرة حكومية ما في صور رئيس، عم نمشي بالشوارع ما في صور لبشار يعني، أو رئيس ألمانيا مثلا، أو رئيس أي دولة أوروبية تانية، لك ما في صور. لك تفتل أوروبا كلها من أولها لآخرها ما بتشوف صورة لحدا. ما بتشوف صورة غير بفترة الانتخابات البرلمانية، بحطوا الصور بفترة الانتخابات وبعدين بيشولوها، وما بيحطوها كمان مثل عنا بهالطريقة الجحشة، بهالطريقة العشوائية يلي بيلزقوا على الحيطان وعلى عواميد الكهرباء وعلى ما بعرف وين. لا، في أماكن مخصصة للإعلانات بيلزقوا هالإعلانات، خلصت الانتخابات شالوا الصور كلها، خاطركم مع السلامة. فهون الزلمة عم يكتب إنه أنا ما شفت ولا صورة لرئيس بأوروبا، فصرت ردد شعار البعث بيني وبين حالي. تعودنا وين ما بنروح بنشوف صوره، لك على المزابل بنشوف صوره، بالتواليتات العامة بنشوف صوره، بالدوائر الحكومية بنشوف صوره، لك حتى بالمحلات. يعني انت اليوم مثلا روح على اي سوق من الاسواق بسوريا، محلين 3 جنب بعضهم صار اسمه سوق. فهدول المحلات
إجباري عنهم لازم يحط صورته لبشار. بيجي لعندك مثلا واحد من المخابرات، من البلدية، من الأمن، فإذا فات لعندك على المحل وما شاف عندك صورة على الحيط معلقة لبشار فبيعتبرك معادي. أنت زلمة معادي، أنت زلمة معارض مع المندسين والإرهابيين والمسلحين إذا ما علقت صورة بشار بالمحل. فلا يغركم كل هالمناظر هي اللي بتشوفوها بدمشق مثلا أو بمحلات أو وين ما بتروحوا بتشوفوا صورهم، هذا كله عمل ممنهج. وهذا الشيء كمان إذا بدنا نحكي فيها هي النقطة، هذا الشيء بدل على عقدة نقص فيه لهذا الأجدب بشار. يعني هل عم يمعط البلد بهالصور كلها إنه أنا رئيس؟ هو الزلمة يعني هو الزلمة عنده عقدة نقص يعني، فلازم يثبتها، لازم يحشيها. شو هي؟ كيف بيحشيها؟ لأنه ينشر صوره بكل البلد، بكل شارع، بكل عمود كهرباء، بكل حاوية زبالة لازم تشوف صورته انت وين ما رحت، لأنه هي عقدة نقص عنده. شلون بده يسدها؟ بهي الطريقة بيسدها. خلينا نكمل. قال في بعض الأحيان أتعرض لأسئلة غريبة تربكني، مثلا إذا عاد الأمان إلى سوريا هل ستعود؟ فأتذكر مقولتك بأن الوطن ليس فندقا، وسوريا هي لمن يدافع عنها، ومن غادر سوريا فلا وطن له ولا يستحق أن يكون له وطن. طبعا هذا الخطاب المعروف اللي خطبه وقتها على المحامين، مدري نقابة المحامين، المهم في شيء له علاقة بالحقوق، وقتها جمعهم مثل العادة وقعد يأستز عليهم بالقانون، جاب سيرتنا نحن أنه سوريا هي لمن يدافع عنها، ومن غادر سوريا فلا وطن له ولا يستحق أن يكون له وطن، على أساس أنه هو بشار هو يستحق أنه يكون له وطن. خير إن شاء الله. قال أو عندما يسألني أحدهم ماذا تعني لك جملة الأسد أو نحرق البلد، أصمت يا سيدي وأغيب عن الواقع لأني لم أعد أحتمل جهل شعوب لا تفهم معنى المقاومة وعن حرق البلد من أجل الصمود. لدي الكثير والكثير لأخبرك به يا بشار، ولكنني أعلم أن أطباء العيون لا تستهويهم القراءة، فهم يفضلون المشاهدة أكثر، حيث يملكون خاصية نظر يحسدون عليها. وأخيرا إن كان ذلك ملخص صغيرا عن سنوات غيابنا، والآن أحب أن أسمع منك ماذا فعلت كل هذه المدة؟ إلى أين وصلت؟ وإلى أين وصلت سوريا؟ لدي سؤال واحد. لقد شاهدت هذه الصورة لجيوش مختلفة تصول وتجول على أرضنا السورية، فانتابني حزن شديد يشبه حزني عند دخول الجيش الأمريكي المحتل عام 2003 إلى العراق. أود أن أسمع منك في كل هذه المدة التي غبناها، هل كل شيء على ما يرام في سوريا؟ طبعا أكيد الجواب هو لا. كل هالمدة اللي نحن غبناها حققنا فيها هاي النجاحات اللي عم نحققها بأوروبا. يلي درس منا درس، ويلي اشتغل، ويلي فتح شغل، واللي فتح مشاريع جديدة. صار في كتير مشاريع سورية، صار في محلات سورية، صار في شركات سورية، صار في مطاعم سورية. نحن شعب شغيل، وين ما منروح منبدع، وين ما منروح إذا أخذنا فرصة منقدر إنه نعمل شيء. ولكن ليش نحن قدرنا نبدع برات سوريا وقدرنا نحقق نجاحات ولو انه كانت على المستوى الفردي؟ يعني انا بحلقة من الحلقات حكيت انه نحن دائما نجاحاتنا بتكون على المستوى الفردي. طيب نحن نجحنا على المستوى الفردي، خلينا نقول يلي درس واللي اخذ شهادات، وهلا نحن صرنا على ابواب جنسيات. طيب بهي الفترة اللي نحن حققنا فيها كل هالنجاحات، بشار الاسد شو عمل فيهم هالست سنين يلي من وقت اللي نحن طلعنا فيهم من البلد لهلا؟ طبعا اذا بدنا نحكي من الناحيه الاقتصاديه، انا لما طلعت من سوريا كان الدولار ب 300 ليره، اليوم الدولار ب 3600 ليره. اليوم تاريخ 25/12/2021 اليوم الدولار ب 3600 ليره سوري. انا وقت اللي سافرت كان الدولار ب 300. هي على المستوى الاقتصادي. خلينا نشوف مثلا على المستوى المعيشي، على مستوى فرص العمل، على مستوى الطبابة، على مستوى أي شيء بدك تقيسه اليوم بسوريا من وقت اللي نحن سافرنا لليوم، فهو صار أسوأ بعشرات الدرجات. وبالأخير بيطلع بقى هذا السيء الخسيس بشار الأهبل، بيطلع بقى بيعمل لنا مؤتمرات لعودة اللاجئين. على شو بدنا نرجع؟ على الكهرباء اللي عم تجي نص ساعة من ال 24؟
ولا على المي اللي ما عم تجي، ولا على الوضع الأمني اللي صارت كلها البلد عبارة عن شبيحة كلها وعن قطاع طرق. على شو بدنا نرجع؟ على الانترنت اللي سرعته 1 ميجا ونترك الانترنت اللي سرعته 300 ميجا؟ أنا اليوم عندي بالبيت مركب انترنت 300 ميجا، سرعته 300 ميجا. بدي روح اتركه مشان ارجع لك على 1 ميجا بسوريا؟ اترك الكهرباء 24 ساعة مشان ارجع اعيش على كهرباء نص ساعة؟ اترك فرص العمل اللي هون كرمال روح لعندك على البلد اشتغل ب$20 بالشهر؟ اترك هون تأميني الصحي وارجع لعندك يا سيادة الرئيس، ارجع لعندك مشان اتعالج اذا صار معي شي قصة، اتعالج بمشفى المواساة يلي الجرادين فيها عم تلعب لعب والوسخ والعفن فيها عم يلعب لعب. على شو بدك يانا نرجع؟ على التأمين الصحي، على التعليم، على الطبابة، على فرص العمل، على الدولار، على الكهرباء، على مستلزمات الحياة الأساسية، على شو بدك يانا نرجع؟ بالأخير جاي عم تقول إنه بدنا نرجع وبدنا نعمل مؤتمر وعودة وما عودة. اليوم اللي عم يرجع على البلد عم يرجع لأنه عنده الظرف يرجع فيه، يا أما أمه عم تموت بتكون آخر أيامها فعم ينزل مشان يكون جنبها آخر أيامها، ظروف مستعصية فقط لا غير. بيطلع هذا وزير الخارجية تبعك الأهبال بيطلع بيقول إنه آلاف الناس عم ترجع على سوريا. لا لا مو آلاف، لا لا، هن اللي بينعدوا على أصابع اليد الواحدة اليوم اللي عم يرجعوا على سوريا. فبس حبينا نحكي بهاي الرسالة يلي لقيتها هيك على الفيسبوك ونحكي شوي فشة خلق، بما انه صلنا زمان ما طلعنا فشة خلق. فتحياتي لكم، ان شاء الله ما نكون طولنا عليكم. بشوفكم بالحلقة الجاية. كان معكم إياد الشامي، إلى اللقاء.